السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم في القناة. هاد الشاب يوجه رسالة لنساء الجزائر، تبعوا معنا، اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. بسم الله. احبابنا، les amis تاوعنا، ان شاء الله تكونوا خير على خير. عندك تضل تعفر وتجيب في الماكلة وتطيح وتنوض، وبعد المرة شا تقول لك؟ شا درت لك؟ شا رانا ناكلو؟ وتنسى المخدة حدا المخدة، وبعد دخلك لدار الشرع ودير لك الخلع والتمرميد والبز يروحوا ضحية، مش عارف علاه. ماشي غاية كيما هاك. تحية بنات فاميليا اللي يصبروا مع رجالاتهم. الدنيا رانا غير ضياف، حمدي ربي كولي وشربي ومولاه ربي. اليوم راكي هنا، غدوه ما كيش هنا. صحيح. ايا dédicace للزوجة تاعي، الله يسترها والله يحفظها، ووليداتي ان شاء الله. انا عندي مرة اللهم بارك صابره معايا والحمد لله. السلام عليكم. وفي الأخير ما بقى لينا نقول لكم سمعوا هذا الكلام اللي قاله لكم السيد: طيعي راجلك، صلي صلاتك، والله تربحي دنيا وآخرة. وفي الأخير اشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. سلام.